من مظاهرات ساحة التحرير الساعة 8 يوم الأحد 6/10. ايش قد عدد الشهداء؟ 4 نفرات. 4 نفرات. من يا ساعة ليا ساعة بدأت الشهداء؟ الساعة حوالي الساعة 7:30. من الساعة 7:30 المغرب إلى الساعة 8:15. هذا واحد. زين. هذا واحد. زين. هذا واحد. زين. تقدر تفتح لي الباب؟ ما طلع وجهي، بس الباب، بس الباب افتح لي اياه. هذا أول شهيد. زين. ثاني. ثاني. هذا الثاني شهيد. بس لحظة، بس افتح لي، طلع لي السرير شوية، بس طلع لي السرير شوية. رجعت. رجعت. طلع لي الثالث. طلع لي شوية، بس طلع لي شوية. ثالث شهيد. الساعة 8:30 من مظاهرات ساحة التحرير 6/10، الساعة 8 بالليل. الاعتصامات بساحة الحمزة، ساحة وهران، وساحة مظفر، مدينة الصدر، مستشفى الشهيد الصدر العام.